فإن صلحت صلح سائر العمل، وإن فسدت فسد سائر العمل. ثانيا الصحف. نعم الصحف وهي الكتب التي يدون فيها الأعمال. كل إنسان له كتاب مدون فيه جميع أعماله من أول عمره حتى وفاته، فقد وكل به في الدنيا ملكان كريمان، أحدهما عن يمينه يكتب الحسنات، والآخر عن شماله يكتب السيئات. ويوم القيامة تطير هذه الكتب، فمن كان من أهل السعادة فهو أهل الجنة ويفرح بما فيه من أعمال الصالحة، ومن كان من أهل الشقاوة فهو من أهل النار ويشقى بما فيه من أعمال السيئة، أعاذنا الله وإياكم منها. وثالث الميزان. نعم الميزان يزن الله سبحانه وتعالى أعمال الناس يوم القيامة بميزان حقيقي له كفتان، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم، فتوضع الحسنات في كفة والسيئات في كفة الأخرى، فمن رجحت حسناته على سيئاته فهو من أهل الجنة رحمة من الله، ومن رجحت سيئاته على حسناته فهو من أهل النار، أعاذنا الله وإياكم منها. ورابع الصراط. نعم الصراط وهو جسر منسوب على ظهر جهنم طريقا إلى الجنة، يمر الناس على هذا الصراط حسب أعمالهم، يعني كل من كان أعماله صالحة يمر على هذا الصراط سريعا، ولكن الذنوب والمعاصي تجعلك تمشي بطيئا، ويتساقط الكفار والمنافقون في نار جهنم. وخامسا وأخيرا الجنة والنار. الجنة وهي دار للمتقين أعدها الله للمتقين والمؤمنين، والجهنم الله تبارك وتعالى أعدها الله للمنافقين والكفار. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين.